وهذه لغة خير الأنام ونحن نحبها من كل الكلام. لہذا ادعو مولانا حسان لیبینکم محبت و الفت پاکستان. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری. اولیاء کا ہے فیضان، اولیاء کا ہے فیضان. پاکستان کا مطلب کیا؟ دستور ریاست کیا ہوگا؟ نحمد اللہ تعالی وتقدس الذی شرفنا بالاسلام وآتانا الپاکستان والصلاة والسلام علی من لا نبی بعد. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذین آمنوا وجاہدوا وہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم غدوة في سبيل الله أو راحة خیر من الدنیا وما فیها کما قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. صدق اللہ العظیم وصدق رسولہ الکریم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ واصحابہ وسلم. اليوم اريد ان اتکلم امامکم عن الوطن الپاکستان لنعلم حقائقها. یا مدیر دار العلوم الجامعة فخر العلوم المرتضیہ والنقشبندیہ وشیوخها وزملاء العظام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پاکستان معناها الارض الطاہرہ ویقصد بها ارض الاسلام والمسلمین وهي دولة الاسلامیہ واسمها الرسمی جمہوریت پاکستان الاسلامیہ. وتحتل باکستان موقعا جغرافیا واستراتیجیا هاما جدا في منطقة عرفت أخيرا بجنوب آسيا وكانت تعرف بشبه القارة قبل ذلك. وتتصل حدود باکستان بعدد من الدول ومنها الهند والصين والدول آسيا وغيرها. فظهرت باکستان على خريطة العالم في يوم الرابع عشر من آب وسنة 47 و19 مئة. فكانت الباکستان ثمرة لضحايا عظيمة وكفاح مرير خطير استمر 10 سنوات. يا صاحب القلوب، أسست پاکستان على أجساد الشهداء منهم الطفال والضعفاء والرجال والنساء والعلماء وأولياء الله. وحصلت باکستان ب100,000 ألف دم الشهداء. یا صاحب القلوب، دستور پاکستان دستور جمہوریہ ورئیس الجمہوریہ رئیس الدولہ ورئیس الوزراء وهو رئیس الحکومہ ولها برلمان مستقل
ينتخب بالانتخاب العام المباشر ويتكون عن المجلسين مجلس الأمة ومجلس الأعيان، وكذلك لكل إقليم مجلس نيابي منتخب، والحاكم لكل إقليم يعتبر رئيس الإقليم كما أن كبير الوزراء وهو رئيس الحكومة في كل إقليم. في الختام أدعو أغنى الله تعالى أرضنا الباكستان في العلم وفي المعيشة وفي كل ميدان، وجعل الله تعالى مصدر فيضان رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم الجامعة فخر العلوم، ووفقنا أن نكسب علوم كلها. آمين بجاه النبي الأمين وطه وياسين وما علي إلا البلاغ المبين.